بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ الفيديو نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا وسهلا أعزائي المتابعين في حلقة جديدة هنتكلم فيها على الحصول على بشرة نضرة وشعر وأظافر ملكات الجمال بهذه الأطعمة والوصفات التي سنقدمها في هذا الفيديو. وإن عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك والانتساب إلى القناة، وده هيكون شرف لينا لانضمامكم لأسرة قناتنا المتواضعة، ومستنيين أسئلتكم واستفساراتكم. بكل تأكيد تنفق النساء الكثير من الأموال من أجل العناية بصحة ونضارة البشرة وقوة الشعر والأظافر، فهناك الكثير من المنتجات الكيميائية مرتفعة السعر التي تمنح النساء تلك العناية الخاصة. ولكن ما لا يعرفه الكثير من النساء أن هناك بعض الأطعمة الصحية التي لها مفعول السحر في إعطاء الشعر قوة وبشرة نضرة وأظافر أكثر صحة دون تكسر أو تشوه، وبشكل يفوق مستحضرات العناية الصناعية. تعالوا معايا نتعرف على تلك الأطعمة البسيطة والطبيعية والتي لن تندمي عن تجربتها، وستفاجئين من النتائج الرائعة لها. وهذه الأطعمة المنخفضة الثمن والمرتفعة في قيمتها العلاجية والتجميلية هي: أول حاجة هنتكلم عنها الأفوكادو وزيت الزيتون. يعتبر الأفوكادو مصدرا لفيتامين إي والدهون الصحية، بالإضافة إلى أن تلك الثمار تحتوي على الألياف المفيدة وفيتامين سي، مما يجعلها منجما لمضادات الأكسدة الطبيعية، وتقوم بدور كبير في حماية الجلد والبشرة من الأشعة فوق البنفسجية والأضرار الناتجة عنها، بالإضافة إلى الالتهابات. زيت الزيتون يحتوي على مركبات ومضادات للأكسدة التي تحارب الشيخوخة المبكرة، بينما يعمل فيتامين إي في زيت الزيتون على العناية بالبشرة بشكل موضعي بطريقة فعالة جدا. الخضروات الورقية وخاصة السبانخ واللفت هم من المصادر الرائعة والاستثنائية للمغذيات النباتية المفيدة للجسم، فعنصر اللوتين والبيتا كاروتين الموجودين في السبانخ واللفت بكثرة يعملان على تعزيز صحة الجلد بسبب احتواء الخضروات الورقية على مخزون رائع لفيتامين د. سوف تكتسب بشرتك الكثير من مضادات الأكسدة التي تنقي الجلد من السموم، وتعمل على الوقاية من أضرار أشعة الشمس والتعرض لها لساعات طويلة. كما يعزز فيتامين سي أيضا إنتاج جسمك للكولاجين، فهو بروتين موجود في الجسم الذي يقوي الشعر والأظافر ويمنع تجعد الجلد وظهور علامات الشيخوخة. المخللات طبعا لم يتم التناول الكثير منها لأنها تؤدي إلى زيادة احتباس الماء داخل الجسم، ولكن القليل منها وبكميات متوسطة سوف يجعلك تحصلين على البروبيوتيك والفيتامينات والإنزيمات، وهي مواد لا غنى عنها لتعزيز قوة الشعر وطول وصحة الأظافر ونضارة البشرة. ومن أهم أنواع المخللات الكثيرة التي تحيط بنا ننصحك بتناول مخلل الكرنب والأرنبيط على وجه التحديد لأنهم الأكثر فائدة. المكسرات تعد تلك الأطعمة كنزا للجمال بالنسبة للمرأة، فبسبب تواجد الأحماض الدهنية ودهون الأوميجا 3 والفيتامينات المتنوعة، بالإضافة إلى المواد المضادة للأكسدة والمعادن، وأخيرا عنصر السيلينيوم، سوف تحصلين على فروة رأس قوية وصحية وبصيلات للشعر تنبت بالصحة. ومن أجل المحافظة على القيمة الغذائية للمكسرات بالنسبة للشعر والصحة بشكل عام ننصحك بتناول المكسرات النيئة دون تحميص أو إضافة ملح. البيض وبالأخص صفار البيض الذي يحتوي على المغذيات الغذائية المهمة مثل اللوتين، وهو عبارة عن مزيج من فيتامينات ب وب 7، ويؤدي نقص مستويات اللوتين في الجسم إلى الإضرار بصحة وقوة الأظافر وجعل أظافرك أكثر هشاشة وعرضة للكسر بسهولة. جمال أظافرك لا يعتمد فقط على العناية الخارجية بها، ولكن يحتاج إلى تغذية صحية حتى تتمتع أظافرك بمظهر جذاب ورائع. اليوم نقدم لك بعض الأطعمة التي تقوي الأظافر، وواظبي على تناولها وخلال فترة قصيرة ستلاحظين الفارق. البيوتين هو عنصر مهم جدا لتقوية الأظافر الضعيفة، وقد أجرى العلماء تجربة على 35 شخص يعانون من ضعف الأظافر، ومع تناول البيوتين يوميا تحسنوا تحسنا ملحوظا في صحة أظافرهم خلال 6 أسابيع. اللحوم والمكسرات والسلمون من مصادر البيوتين. ادرجي هذه الأطعمة في نظامك الغذائي اليومي لتحصلي على نتيجة رائعة في وقت قصير. الحديد من العناصر التي تزيد من قوة الأظافر، فمن يعانون من الأنيميا ونقص الحديد لديهم أظافر ضعيفة تناولي أكلات غنية بالحديد مثل السبانخ واللحوم والمكسرات. فيتامين سي
من العناصر المهمة التي تعمل على تقوية الأظافر لأنه يعمل على امتصاص الحديد في الجسم. احرصي على خلط أطعمة غنية بفيتامين سي والحديد معا، مثل السلطة والفراولة والبرتقال مع السبانخ أو الحبوب، لأنه يعطي جسمك الفائدة الكاملة مما يزيد من تقوية الأظافر. المغنيسيوم من العناصر الغذائية المهمة التي تعمل على تقوية الأظافر، وستجدي المغنيسيوم في الحبوب الكاملة مثل التوست البني والأرز البني، وستجدينه أيضا في المكسرات مثل اللوز والكاجو. البروتين، ادخلي في نظامك الغذائي أكلات غنية بالبروتين زي صدور الدجاج أو اللحوم أو الأسماك، لأن البروتين من العناصر الغذائية التي تزيد من قوة الأظافر. تناولي من العناصر الغذائية التي تزيد من قوة الأظافر، وتناولي ما لا يقل عن 80 جرام يوميا من البروتين لصحة أفضل، بالإضافة إلى التغذية السليمة. هناك الكثير من النصائح المهمة للعناية بالأظافر، تعرفي عليها معنا. نصائح سهلة وموثقة لتقوية الأظافر الضعيفة. هناك عدة أشياء تؤدي لضعف الأظافر، منها فقر الدم ونقص الحديد وسوء التغذية بشكل عام. ولكي تشعري بتحسن ملحوظ في أظافرك، تناولي الأطعمة التي سبق ذكرها مع القيام بهذه الخطوات للعناية بمظهر الأظافر الخارجي. وصفة طبيعية لتقوية الأظافر الضعيفة. جزء من العناية بالمظهر الخارجي للأظافر هو عمل وصفات لتقويتها، فهناك العديد من الوصفات اللي بتساعد على تقوية أظافرك، ومنها وصفة الليمون وزيت الزيتون. الوصفة: المكونات 2 ملعقة زيت زيتون، نصف ليمونة. الطريقة: اخلطي المكونات جيدا ثم ضعي قطنة في المزيج وامسحي بها على أظافرك جيدا. ضعي المقوي قبل النوم حتى لا تتعرض يديك للمياه بعد وضعه لأطول فترة ممكنة، فيكون مفعوله أقوى. هذه الوصفة البسيطة والتي لا تكلفك الكثير ستقوي أظافرك وتمنحها مظهرا صحيا. تقوية الأظافر وتبييضها: لكي تحصلي على أظافر قوية عليك بتناول طعام صحي، لأن الأظافر تحصل على غذائها من الدم، فاحرصي على تناول أكلات غنية بالبروتين لأنه هو المكون الأساسي للأظافر، بالإضافة إلى العناية الخارجية التي تمنحها مظهرها الأخير. نصائح للحصول على أظافر صحية: كما ذكرنا، التغذية السليمة هي الأساس في الحصول على أظافر قوية، ومع تجنب بعض العادات التي تؤذي الأظافر مثل تعريضها للمياه فترات طويلة، ستشعرين بنتيجة فعالة في وقت قصير. مفاهيم خاطئة عن الأظافر مثل أنها تتنفس أو وجود بقع بيضاء عليها بنقص الكالسيوم وغيرها من المفاهيم اللي بتحتاج لتصحيح. فشكل الأظافر الصحيح: هناك العديد من الأشياء إذا ظهرت على أظافرك فإنها تدل على نقص عنصر معين في غذائك أو أنك تعانين من مشكلة صحية. فلون الأظافر وملمسها يدل على احتمالية إصابتك بمرض معين، وزي لون الأظافر شديد البياض فهو يعني أن هناك مشكلة في الكبد. أما إذا كان لونها حمراء بشكل أكثر من الطبيعي فقد يكون هناك مشكلة في القلب. وفي النهاية نرجو أن نكون ما قدمناه من نصائح للعناية بالأظافر بالإضافة إلى هذه الوصفة الطبيعية لتقوية الأظافر حازت على إعجابكم، فتابعونا على القناة وعلى صفحتنا على الفيسبوك لنتعرف على كل ما هو جديد في عالم الصحة والجمال. وإلى اللقاء في فيديو جديد ومعلومة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.